هل انت من الناس اللي بيعتمدوا على الأسس العلمية في اتخاذ القرارات، ولا بتفضل انك تعتمد على الفراسة ولا احساسك الداخلي؟ طيب هل في اوقات بتكون عايز تفكر بشكل منطقي وعقلاني جدا، لكن بتلاقي مشاعرك مسيطرة عليك مش عارف تتخلص منها؟ زميلك في الشغل مثلا عمل معاك موقف وحش بقصد او بدون قصد، ولازلت مطالب انك تتعامل معاه بشكل كويس مهنيا ولسه مش عارف. طب خلينا نفترض انك بتشتغل في مجال الحسابات وجالك عرض انك تغير شغلك خالص وتشتغل في مجال التسويق، المجال اللي بتحبه ولكن بمرتب اقل ودرجة وظيفية اقل. هل هتوافق على العرض ده؟ طب هتفكر في الموضوع ازاي؟ هل هتوافق لانك بتحب مجال التسويق، ولا هتفضل في مكانك في الحسابات لانك وراك مسؤوليات والتزامات ومش هتعرف تواجهها لو قبلت بالمرتب الاقل؟ ازاي تاخد القرار؟ وتفتكر تخلي العاطفة هي اللي تسيطر ولا المنطق؟ ومحدش يقول العقل، لاننا زي ما هنعرف دلوقتي بعض القرارات في حياتنا ممكن العاطفة تكون جزء كبير منها، لانها بالنهاية جزء منك. تفكير الانسان هو عبارة عن مزيج من المشاعر والمنطق، الابداع والمعلومات وحاجات تانية كتير. واحدة من المشكلات الرئيسية اللي بتواجه اي شخص انه ما يبقاش عارف يستخدم تفكيره بالطريقة اللي هو عايزها في الوقت اللي هو محتاجه. ومن هنا بتيجي اهمية اننا نعرف ايه مكونات التفكير الاساسية وازاي نستخدم كل جزء في وقت الحاجة. وأنسب كتاب بيتكلم في الموضوع ده هو كتاب قبعات التفكير الستة لإدوارد دي بونو، وهو طبيب وعالم نفس متخصص في موضوعات التفكير الإبداعي، وهو بالمناسبة مؤسس المصطلح ده. ليه أكتر من 75 كتاب مترجمة لأكتر من 37 لغة. كتاب قبعات التفكير الستة هيساعدك إنك تستخدم نوع واحد بس من القبعات أثناء عملية التفكير علشان تقدر تتحكم في تفكيرك وتسيطر على أفكارك بدل ما هي اللي تسيطر عليك، وبالتالي تستخدم النوع المناسب لكل حالة أو موقف في الوقت المناسب. واستخدام كلمة قبعة بيعني دور معين بيلعبه الشخص، زي مثلا لما اقول انه ده لابس قبعة الحكيم او الاب او الطبيب النفسي وهكذا. اعتمد الكاتب على الترميز اللوني في القبعات، انه يدي كل قبعة بلون معين علشان هو اسهل في التذكر من اي حاجة تانية، ونقدر فعلا نتخيل الشخص وهو بيعمل الدور ده وهو لابس القبعة دي باللون ده. طيب ايه هي قبعات التفكير الستة، وايه دلالة كل لون، وامتى بنستخدمها؟ القبعة الاولى وهي القبعة البيضاء، هي انك بتلعب دور الكمبيوتر، بمعنى انك بس تدينا الحقائق والمعلومات عن موضوع معين بدون اي شرح او تفسير او رأي شخص. في اوقات معينة اثناء نقاش في موضوع معين بنحتاج بس المعلومات المتعلقة به من غير شرح او تفاصيل او حتى ابداء وجهة نظر او رأي. لكن المعلومات حوالين موضوع زي مثلا البطالة بتكون كتير، هناخد ايه وهنتكلم عن اي معلومات بالظبط. وهنا تيجي اهمية التحديد، انه نبقى عارفين ومحددين عايزين انهي معلومات بالظبط. احصائيات مثلا عن نسبة البطالة في اخر 10 سنين، ولا نسبة البطالة في الاناث مقابل الذكور وهكذا. وعلشان نستخدم القبعة البيضاء بشكل صحيح من المهم اننا نحط اسئلة محددة علشان نقدر نوصل للمعلومات المطلوبة. النوع ده من التفكير مهم جدا للمحامين والقضاة اللي بيحققوا في قضايا وملفات شائكة وحساسة. وخلينا نقول ان الناس دايما بيكون عندهم خلط ما بين الحقائق واللي بيعتقدوا ان هي حقائق. علشان كده الكاتب قسم الحقائق لنوعين: حقائق تم فحصها وحقائق اعتقادية. الحقائق اللي تم فحصها هي حقائق مثبتة، بمعنى انه تم اثبات صحتها وبتسمى حقائق من الدرجة الاولى. والحقائق الاعتقادية هي حقائق من الدرجة الثانية، يعني رأي بيتعامل معاه صاحبه على انه حقيقة لكنه في الاخر وجهة نظر ما تمش فحصها او التأكد منها كحقيقة ثابتة. وفي حالة استخدام القبعة البيضاء غير مسموح تماما بالاعتماد على الآراء، ولكن الحقائق فقط، وبالتحديد اللي تم فحصها والتأكد من صحتها. القبعة دي مصممة خصيصا بهدف جمع معلومات محايدة وإحصائيات وتقارير مع استبعاد ما يسمى بالحدس أو الأحاسيس الداخلية أو الانطباعات. وبيحاول النوع ده من القبعات إنه يعلمنا الدقة والتنظيم علشان نوصل للحيادية والموضوعية في تقديم المعلومات. القبعة التانية واللي أعتقد إن هي هتناسب كتير من النساء لأنه شعارها ببساطة عندي إحساس أو أنا حاسة بكذا، وهي القبعة الحمراء. القبعة الحمراء بتدي شرعية للعواطف والأحاسيس والنواحي اللا عقلانية كجزء رئيسي في التفكير. بتساعد الشخص إنه يعرف أحاسيس الآخرين ناحية موضوع معين. مش مهم إيه سبب الشعور ده، المهم إنهم يعبروا بحرية عن إحساسهم ومشاعرهم تجاه الشيء ده بدون التقيد بإبداء أسباب. ميزة القبعة دي إن هي بتسمح للعواطف والأحاسيس إن هي تخرج، لأنه لو معبرناش عنها بتفضل حبيسة في العقل الباطن وهتأثر بدون شك على تفكيرنا بطريقة سلبية بدون ما نحس. لأن العواطف اللي بنحس بيها بتحدد إدراكنا للأشياء والأشخاص من حوالينا، وبالتالي الهدف منها إظهار العواطف الكامنة في خلفية نفوسنا علشان
علشان نقدر نشوف تأثيرها على اختياراتنا وقراراتنا، وبالتالي نمنعها من السيطرة على عملية التفكير كلها. بتغطي القبعة الحمراء نوعين أساسيين من الأحاسيس الخاصة بالعواطف العادية اللي احنا كلنا عارفينها زي الحب، الكره، الغضب، الإعجاب، الغيرة وغيرها، والأحاسيس التانية الخاصة بالحكم المعقد المركب على الأمور واللي بيحصل بصورة فورية وما نقدرش أبدا نعرف إيه سببه، بمعنى آخر الحدس أو الفراسة أو الظن، وده بيحصل نتيجة خبرة تراكمية للشخص ده في مجال معين أو عن شخص آخر، زي مثلا إحساس موظف مبيعات إنه المنتج ده مش هيحقق مبيعات عالية بدون ما يكون في سبب واضح للشعور ده غير خبرته السابقة في السوق. الحدس ده دايما بنلاقيه عند العلماء ورجال الأعمال الناجحين، القادة، العسكريين اللي بيحكموا على الأمور بناء على خبرتهم الطويلة. ميزة القبعة الحمراء إنه أي شخص ممكن يلبسها في أي نقاش علشان يعبر عن مشاعره بطريقة آمنة وشرعية بدون خوف من انتقادات الآخرين، بدل ما تسيب تأثير سلبي على تفكيره كله، وبالتالي ممكن توصله في لحظة معينة للانفجار، وبالتالي نقدر نكتشف المشاعر السلبية ونتعامل معاها بشكل مبكر. ثالث قبعة هي القبعة السوداء، واللي بالمناسبة ملهاش أي علاقة بالتيشيرت اللي أنا لابسه النهاردة. بتركز القبعة السوداء على الجوانب السلبية في أي موضوع محل نقاش، بس من خلال تقديم مبررات وأسباب واضحة، مش زي القبعة الحمراء اللي ملهاش أي أسباب محددة. القبعة السوداء هنا بتشوف الجانب المظلم أو الأسود للأشياء، ولكنه دائما منطقي ومبرر. بتجاوب مثلا على سؤال ليه ممكن منتج معين يفشل، فبتركز زي ما قلنا على السلبيات بس، وده لأنه في ميل قوي في العقل للتركيز على السلبيات، وبطبيعة الحال دايما الهدم أسهل من البنى، والبحث عن السلبيات ليه جاذبية لو الإنسان ما انتبهش ليها ممكن ينغمس فيها، ولأنه أي شخص بيكون مبسوط لما بيثبت خطأ الطرف الآخر، ولما شخص بيهجم على فكرة معينة بيجيله إحساس فوري بالأفضلية، بمعنى إنه أفضل من الشخص اللي قدم الفكرة. وطبعا زي ما احنا عارفين مفيش أسهل من النقد، والأفضل دايما إننا بنستخدم القبعة الصفراء قبل السوداء واللي هنتكلم عليها كمان شوية، بالذات لو كنا هنناقش أفكار جديدة، علشان نقدر نشوف إيجابياتها قبل سلبياتها، لأنه السلبيات قادرة لوحدها إن هي تموت الفكرة أو المشروع الجديد قبل ما يبدأ. القبعة الرابعة هي القبعة الصفراء، طبعا زي ما قلنا قبل كده هي نقيض القبعة السوداء. سمى الكاتب القبعة الصفراء باسم التطلع الإيجابي، لأننا لما بنيجي بنعمل خطة أو بننوي تنفيذ فعل معين فاحنا بنبص للمستقبل، ولو كنا متأكدين من الماضي واللحظة الحالية فمحدش أبدا يقدر يكون متأكد بنسبة 100% من المستقبل. وعلى الرغم من أنه تفكير القبعة الصفراء هو تفكير في الإيجابيات، إلا أنه زي القبعة البيضاء والسوداء لازم تكون الإيجابيات دي مبررة وليها أسبابها، مش بس إيجابيات وخلاص. وبالتالي لازم للي هيستخدم القبعة الصفراء أنه يقول أسباب ومبررات التفاؤل ده، وإلا تحول الموضوع لمجموعة من المشاعر الغير مبررة زي القبعة الحمراء. فاحنا محتاجين حكم إيجابي على الأمور، ولكن بأسباب كافية ومقنعة بتدعم الحكم ده. وعلشان نبسط الموضوع نقدر نقول أن القبعة الصفراء بتقوم بدور التفكير البناء المهتم بتقديم أفكار واقتراحات جديدة، في حين أن القبعة السوداء بتقوم بدور التفكير النقدي أو نقد الأفكار وإننا نشوف سلبياتها. وطبعا التفكير البناء تفكير إيجابي، فالمقترحات بتصنع علشان نخلي الأشياء أفضل أو لحل المشكلات أو لانتهاز الفرص، وبالتالي فالشخص اللي بيقترح دايما عايز يعمل تغييرات إيجابية. طب هتعمل إيه لو واجهتك مشكلة معينة وجربت كل الحلول الممكنة المتاحة ولقيت ولا حل فيهم نافع؟ انت هنا محتاج القبعة الخضراء. اللون الأخضر هو لون الخصوبة والنمو، لون البيئة اللي بتلجأ ليها للاسترخاء وتصفية الذهن، وبالتالي هو أفضل لون يعبر عن الإبداع. بتهتم القبعة الخضراء بالأفكار والرؤى الجديدة والتحرر أو الهروب من الأفكار والحلول القديمة التقليدية بهدف إننا نلاقي أفضل منها. الإبداع ببساطة هو فكر التجربة، ما تقدرش تتنبأ بنتيجة التجربة، لكن المهم إن التجربة تتم لغاية نهايتها. استخدام القبعة الخضراء في حد ذاتها مش هيخلي الناس أكثر إبداعا، ولكن هيخليهم مهتمين أكتر بأنهم يحطوا وقت ومجهود وتركيز للانفتاح على أفكار مبدعة جديدة وغير تقليدية. فهنا أهم شيء إننا نخصص وقت أكتر وبيئة خصبة لتوليد الأفكار الجديدة حتى لو ما جاتش. المهم إننا نبذل جهد من غير انتقاد ولا تسفيه، والأفكار هتيجي إن شاء الله تباعا. وهنا يجي السؤال المهم، هل الإبداع موهبة ولا مهارة ممكن أي حد يتعلمها؟ الناس بتميل لفكرة إن الإبداع موهبة أو ملكة ذاتية بيختص بيها بعض الناس عن غيرهم، فبيعتقدوا إنه من الأفضل إنهم يسيبوا الإبداع
الابداع لناسه وما يبذلوش مجهود في اكتسابه. لكن الكاتب بيأكد ان الابداع مهارة يمكن ان احنا ننميها ونتعلمها، لكن بطبيعة الحال في ناس مع المهارة بيكون عندهم الموهبة وبالتالي بيكونوا اقوى في التفكير الابداعي. القبعة السادسة والاخيرة هي القبعة الزرقاء. اللون الازرق بيرمز لسيطرة الرؤية العامة، واقتبس الكاتب اللون من لون السماء اللي بيغطي كل حاجة حوالينا، والازرق لون بيوحي بالسيطرة والتحكم الهادئ في مجريات الامور. القبعة الزرقاء عاملة زي المايسترو بالنسبة للاوركسترا، بينظم العزف بين الآلات المختلفة، وهنا دورها انها بتنظم استخدام قبعات التفكير المختلف. ولما حد بيلبس القبعة الزرقاء بيكون دوره ان هو يحدد للمجموعة اي نوع من القبعات هيستخدموها دلوقتي. فالقبعة دي وكأنها مبرمج للتفكير الانساني. من خلال القبعة دي نقدر نحط خطة لتفكيرنا وتفاصيل عن الحاجات اللي المفروض نعملها في ترتيب محدد. صاحب القبعة الزرقاء يقدر يقول مثلا دلوقتي كل الناس تضع القبعة البيضاء وتطلع كل الاحصائيات الخاصة بالموضوع الفلاني، او يا ريت نوقف استخدام القبعة الصفراء ونبدأ كلنا نحط القبعة الحمراء، وهكذا. دور القبعة الزرقاء مش بس تنظيم انواع التفكير المختلفة، ولكن ليها دور في تنظيم جوانب اخرى من التفكير زي ترتيب الاولويات، حصر التحديات وغيرها. واهم دور بتلعبه ان هي بتساعدنا نركز على فعل معين او شيء معين خلاله علشان نقدر نحقق المطلوب او الهدف. مفكر القبعة الزرقاء عارف المناطق اللي المفروض التفكير يتوجه ليها في الاوقات المختلفة، وكمان المشكلات والبؤر اللي المفروض نركز عليها. كمان هو مسؤول عن تلخيص اللي دار في الجلسات وتلخيص النتائج اللي تم انجازها من وقت لاخر. وطبعا ممكن اي شخص انه يستخدم القبعة دي، مش بس هتكون مقصورة على المدير او رئيس الجلسة. دلوقتي احنا فهمنا انواع التفكير الستة المختلفة وطرق واوقات استخدامها. تقدر انت كمان تستخدمها في حياتك العملية، الدراسية او حتى الاجتماعية علشان توصل للنتائج اللي انت عايزها. واساس فكرة قبعات التفكير الستة هو تشجيع الناس على لعب ادوار مختلفة بانماط تفكير مختلفة من غير ما يخافوا انهم يفقدوا ملامحهم او طباعهم الذاتية. زي الممثل مثلا اللي بيعمل شخصيات مختلفة لكن شخصيته الحقيقية بتفضل ثابتة ما بتتغيرش. فامتلاك القبعات الستة والقدرة على استخدامها نوع من المهارات اللي احنا محتاجين نتعلمه في حياتنا العملية وكمان الشخصية. اشوفكم على خير ان شاء الله الفيديو الجاي. سلام عليكم.